واحد ال message اللي مهم بزاف، اللي هو اصلا علاش جيت في هذا الفيديو هذا، باش نشرح لكم واحد النقطة اللي مهمة بزاف، اللي شحال من واحد كينساها. هاد النقطة هذه هي كيفاش تبني ال muscle. الدراري، بالنسبة لل muscle كيفاش تبنيه، راه ال muscle ماشي ضروري انت كمبتدئ خاصك تكلف راسك وتحسب les calories، شحال باش غادي نفطر بعض البيضات وندير شحال من خبزه غادي ناكل. السلام عليكم يا جماعة الخير، نتمنى ديما تكونوا بخير وعلى خير وبأفضل حال إن شاء الله. جينا لواحد البلاصة اللي واعرة صراحة. غبرت عليكم. علاش غبرت الدراري؟ كنت مريض هاد السيمانة كاملة كنت مريض الصراحة، شدت في واحد السخانة، ولكن كنت كنقاومها، ومع ذلك صافي ماشي زعما الشمس اللي دارت لي هكا ولا شي حاجة. قبل ما تدخل هاد الحرارة لاكادير، جيت لواحد البلاصة اللي زوينة. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، صلوا على النبي اصدقاء، ويلا نبداو. اليوم الدراري جيت لواحد البحر اللي صراحة واحد البحر كيعجبني بزاف في الصيف، بقوة كيكون الاختلاط وما كيكونش بنادم ساتر العورة ديالو وما تقدرش دير غض البصر. فانا في الصيف الدراري ما كنمشيش للبحر، خصني شي بلاصة تكون بعيده، خصني نبعد ال max، فهمتوني؟ خصك تبعد شي بلاصة اللي تقدر تمنظر فيها على راحتك وما يكونش فيها بنادم بزاف، باش انك ترتاح، يعني حتى عينيك ارتاحوا، ما تخنقش عينيك. داكشي علاش انا في الصيف كنستغلو على اساس نتريني، نبني واحد البنية جديدة وندير واحد القدرة تحمل جديده. حتى الوقت البرد انا صراحة عاد باش كنمشي للبحر، حيت حنا في اكادير الدراري الصيف عندنا طول العام، كل مرة وكيفاش دايرة الاجواء، مرة باردة مرة سخونه، كل مرة وكيفاش، فهمتوني؟ يعني اكادير كيف ما كتعرفوا دابا في هذا الصيف دابا راه عامرة بزاف. داكشي علاش جيت لواحد البحر اللي ناضي، كيعجبني هذا البحر، كيعجبني. باش نوريكم البحر الدراري، بقاو معايا الدراري. انا هذا هو البحر ديالي، اللهم بارك. شوفوا كيف بدا من هنا بالرمله ديالو كلشي ديالو، وكيف ما كتشوفوا هنا ما شاء الله كاينين البارات. ها انتم الدراري، ها هو البحر ديالي انا، هو هذا البارات، منطقة عسكريه، اللهم بارك. هنا ان شاء الله الدراري فين غادي نتريني اليوم الحصة ديالي، وغادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله كامله. كيف ما كتشوفوا راه parc عسكري ديال بصح، اللهم بارك. غادي نوري لكم من واحد الزاوية اخرى باش انكم تقدروا تشوفوا واش هذا ال parc عسكري او لا ماشي عسكري. نتوما قولوا لي. ها انتم، الله يبارك، ها انتم الدراري شوفوا، اللهم بارك. هنا فين غنتريني ان شاء الله اليوم. دابا وريتكم البحر ديالي في الصيف هو هذا، يعني في الصيف كنجينا لهذا البحر هذا بالرمله ديالو كيف ما قلت لكم، ها هي وكلشي، ويا سلام عليك. هيا بينا نبداو الحصص. يا سلام يا سلام. صافي الدراري، دابا غادي نوجدوا ان شاء الله المسائل ديالنا باش تشوفوا شنو جبت كاع معايا. اول حاجة جبت معايا هاد السميطه هادي، ها هي هاد السميطه. غادي نقول لكم اش كندير بها. ديما قلتها لكم في واحد الفيديو اللي فات، ولكن غادي نعاود نقول لكم شنو كندير بها. عندي هنايا الدراري قريعه ديال الماء، يا سلام عليك. غنوريكم كاع شنو جبت. وبطبيعة الحال جبت معايا السلك المطاطي، حتى هو غادي ينفعني بزاف. هذا غينفعك الا عندك يعني كنتي كتريني ايتها رياضة، كيف ما بغات تكون هذه الرياضة هذه. لين جبت معايا هذا على حساب الشمس، الراس ديالي باش ما تضربنيش الشمس وطنطن لي اليوم. باش نكمل معكم الحصه، يعني نقدر نلبسو نقدر ما نلبسوش. انا كاين bandes ديالي، شنو مازال؟ صافي، كاينه واحد الفوقية على حساب الصلاة تما العصر ان شاء الله نصليو. ها دابا غادي نلبس الباندات ديالي، ولكن قبل ما نلبس الباندات الدراري خصني نبدا هو الاول بالتسخينات. التسخينات هما الاولين، عاد باش après نتريني. الله يحفظك، الله يكبر بك، شكرا. هو اللي عندي انا هو ال matériel اللي غنبدا ان شاء الله في هذا ال parc العسكري، اللهم بارك، في هذا البحر. كنقول ليه دابا البحر. قبل ما تكمل هذا الفيديو هذا، خلي واحد تفعيل الجرس. الناس جداد، راه بقى لينا نوصلوا 10 followers، 10 K followers ان شاء الله باذن الله. ويلا نبداو الحصه. ضروري خصني نبوجي واحد شوية على الاقل على حساب ال muscle ديالي الفوق. تقريبا نكون ضربت دابا واحد 3 كيلومتر باش وصلت لهنايا. يا سلام، صراحة راه كنت نمشي واحد البلاصة اخرى وراه غير الراي ديالي، مشيت تقربت واحد البلاصة ورجعت قلت انا نمشي لهاد المنطقة الصحراوية احسن ليا، حيت كلشي عامر، فهمتوا؟ هنايا كتكون الشمس دايرة لك بحال هكا، كيقدر حتى شي واحد انه يقدر يسير هنا، قليل فاش كتلقى شي واحد ولا جوج كاع ال max. يا سلام. صراحة شحال هادي ما درتش vitesse، غنجري اليوم نشوف واش نقدر ندير واحد vitesse ولا لا. باقي شوية اللمسة. يا هلا وسهلا، هلا وسهلا، يا سلام يا سلام يا سلام. انا صافي الدراري وليت دابا في تكساس، صافي ما بقيتش في المغرب، الله يبارك. صافي دابا غنبدا الحصة ديال الدراري هنايا في تكساس، كاينها الشحت، الخدمة الخدمه، كاينها l'entraînement، الله يبارك. اش بان لكم في الطربوشه؟ ناضيه على حسب الشمس، حيتاش دابا يلاه بريت البارح، خفت ضربني الشمس ورجعت عاوتاني نقطة الصفر، ضربني الشمس وغنبقى عاوتاني هنا. ودابا الدراري وجدت المسائل ديالي، اللهم بارك. ها نتوما دابا انا واجد 100%، دقه دقه وغتشوفوا معايا كلشي. هاد الصنطه هادي الدراري غتشوفوها تقولوا لي، حيتاش déjà قلتها في واحد الفيديو، هاد الصنطه كندير على حساب الدراري العورة ديالي كنغطيها بها، حيتاش فاش كنطلع هاد اللعيبة هادي واخا كتكون ساترة، عندي واحد الكولون تيطلع حتى الفوق تيستر العورة، ولكن مع ذلك فاش كتجبد بعض المرات كي فهمتي فاش كتبغي دير شي حركة ديال ال calisthenics كتحيد وكتبان وكتعنكشني في المونتاج. اللهم ديك الساعة كنلبس الصمته. هاد الصمته زوينة حتى الناس ديال زعما ديال الثقل اللي كيديروا الثقال، ولا الناس اللي غتبقى يهزوا deadlift في ال musculation، مزيانه حيت هي ديال اللعيبة ديالها في اللور دايرة بحال هكا. انا كنلبسها على حسب العورة ديالي. هذه هي ال outfit الدراري ديال الحصة ديالي ان شاء الله اللي غتبدا معكم في هذا ال parc هذا، في هذه الباره، اللهم بارك، المشمسه والمشرق. ارى عليها دابا التمرين الاول ان شاء الله باذن الله تعالى. التمرين الاول غادي نبداو الدراري بال bras، اليد والظهر، وغادي نشد barre simple، يعني غنخلي ثلاثه، غنشد في ثلاثة ال max، يعني غنخلي وحده الوسط، وحده هنا، وحده هنا، وغادي نشد في الجناب ديالهم، يعني غنشد في la barre الغليظة ان شاء الله. وغادي نبدا التمرين الاول، هيا بنا، بسم الله على بركة الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هانتوما بحال هكا. يا سلام، واو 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 واو. عرفتي هاد ال barre واخا غليظة ولكن تتحس بها عاطيك واحد la force باش انك تجبد l'avant-bras ديالك كاملة واخا غليظه. انا كتعجبني ديك الشدة اللي كتكون غليظة حيتاش كنحكمها بزاف، اللهم بارك. دابا هذا يلاه التمرين الاول الدراري، بقاو معايا باش تشوفوا كاع السيريات اللي غادي ندوز اليوم في هذا ال parc هذا العسكري ان شاء الله. لين التمرين الثاني ان شاء الله الدراري، بسم الله توكلنا على الله. يا سلام يا سلام يا سلام. هذا التمرين الثاني، تبارك الله. This is it down bro، let's go. شوفوا الدراري، اللهم بارك، دابا ال dorsaux ديالي، اللهم بارك، زين كاع ما يلاه دخلت في ال série الثانية الدراري، الله يبارك. دابا غندخل ان شاء الله في التمرين الثالث، اللهم بارك. هانتوما كتشوفوا ال pump غادية وكتكبر، اللهم بارك. هانتوما الله يبارك الله يبارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. ونتمنى لكم بحال هاد la forme هادي ان شاء الله. اي واحد باغي يتريني، انا غنعطيك الكود ديال كيفاش تحصل على واحد الفورمة بالذكاء. عرفتي شنو هي بالذكاء؟ واخا تكون على قد الحال، فهمتي، كندوي على واحد الدرجة المتوسطة او لا، كندوي على الناس المتوسطين، كندوي على الناس المتوسطين ماديا او الناس اللي فقراء ماديا. عندي لكم واحد الخطة واعره، بقاو معايا الدراري حتى لاخر الفيديو، غنعطيكم الخطة كيفاش انكم تبنيو واحد ال muscle، وغنوريكم القصة ديالي كيفاش بنيت هذا ال muscle هذا. دقه دقه وبقاو معايا. التمرين الثالث غندخل دابا شوية لداخل، غادي نشد هكا وغادي ندخل وغنخبط la barre مزيان بحال هكا ودخل. يا سلام، التمرين الثالث. والحين التمرين الرابع ان شاء الله باش نسالي 50 pull-up. بسم الله على بركة الله. الدراري دابا راه يلاه وليت كنضرب ال série الاولى، السيرات الاولى درت فيهم 15 15، الثالث والرابع درت فيهم تقريبا دابا 10 10، يعني 50 دابا اللي ضربت. علاش؟ حيتاش كنت مريض وخصني نرجع بواحد ال rythme بشوية، ما خصنيش forcer على راسي. مثلا راه فيا اللي يضرب 25 30 في ال série، ولكن لا، خاصك هو الاول تستوعب باش انك يلاه رجعتي، واخا قطعتي سيمانه وانت مريض بشوية عليك باش ما نهرسش داك الجهد اللي جيت به، فهمتوا؟ هذا هو ال système باش كنمشي. ولكن في ال push-up traction عادي، ضرب خبط ليا ال série traction الدراري عادي جدا، ولكن في ال pull-up لا، ال pull-up ديما خصك تشور شوية، وال dips حتى هي كنشور فيها غير شوية، يعني كنخبط فيها نيت حيتاش كنتقنها اكثر. البرة اللي فاش كنرجع كنقص شوية في السيريات ديالي باش ما نعياش، وباش نشوف راسي واش بريتني مزيان ولا لا. ودابا راه رجعت لل statique الدراري، ما يسمى الحركات ديال ال calisthenics اللي كنديرو، راه غنحط، راه كاين ال reel في انستغرام راه حطيتو، وهادشي اللي كاين. واليوم السيريات غدا ان شاء الله عاوتاني يقدر يكون freestyle او لا statique. freestyle هما دوك الحركات اللي كنديرو في la barre بزاف. هذا ما كان. دابا الدراري غادي ندوز للظهر، غادي ندوز عندي ال dorsaux ان شاء الله هو اللي بقى ليا. غندوز دابا للظهر، غادي نتريني حتى هو، نضرب السيريات ديالي مزيان. ابخي ديك الساعات غنشوفو علاش غندوزو. غادي ندير دابا التمرين ديال ثلاثة، ديال ثلاثة الدراري اللي ما كيعرفوش، هو غادي نشد جوج عمودات هكا وغنخلي واحد العمود الوسط، وتا انا غادي نخدم وانا غادي حتى نسالي ال série ديالي، وحده اليمين وحده اليسار بحال هكا. واو، جيت ناخذ شوية ديال الراحة الدراري من قبيلة وانا في الشمس تما، ناخذ شوية ديال الراحة ونرجع نكمل السيريات. المهم l'objectif في ال pull دابا بقاو لي 4 السيريات ديال الظهر باش نسالي معكم الاختصار زعما، فهمتوا؟ باش تعرفوا بلا ضربت 100 اخرى، يعني باش تعرفوا في ال total بلا ضربت 100 pull-up، 100 pull-up اللي ضربت في ال total. صافي دابا غادي نكمل السيريات. سبحان الله العظيم، هاد الطيور هادو تيجيو تيشربوا هنا، واحد البلاصة هنا دايرين لها اليوم. يا سلام، دابا ال tuyau كيتخطر وكيشرب منه داك الطائر. شوفوا دابا الارزاق سبحان الله العظيم كيفاش دايرين. دابا هو الرزق هو هذا، ما عرفتش شنو سميت هاد الطائر هذا، الطائر الوحيد اللي ما عرفتش شنو سميتو، ديما كيبان ليا في الغابة وفي الجولف، ولكن ما عرفتش شنو سميتو. كيدوش، دوش مع راسك، دوش في هاد الصيف اخويا، راه درت لكم داكشي ديال ناسيونال جيوغرافيك. انه طائر جميل ذو زعنفتين زرقوتين وذو شعر ابيض من التحت ورجلتين سودائين. سودائين؟ كيفاش سودائين؟ ورجلتين اسودين، نعم، ذو منقار اسود. انه يفعل ال shower في الصيف. يا الهي، هذا هو طائر كالوكونكي. واخا ما عرفتش سميتو، المهم سميتو شي حاجة اخرى. انه يمضي منقاره حافية. انه يدوش، نعم، دوش دوش، كيمسح منقار ديالو هنايا وكيمشي كيدوش عاوتاني. شتي راسو كان معمر بالماء. شتي طائر غريب ذو عينان زرقوان، عنده الريش في العين زرق، شفتوه، وعينيه كحلين. راه ليا دوش مع راسك في هذا الصيف. انت اللي بغات اخويا، الله يبارك. الا هما صحابك عيط عليهم اصاحبي يتبحروا. الدراري هنا غتسالي الحصة ديالنا، ولكن واحد ال message اللي مهم بزاف اللي هو اصلا علاش جيت في هذا الفيديو هذا، باش نشرح لكم واحد النقطة اللي مهمة بزاف اللي شحال من واحد كينساها. هاد النقطة هذه هي كيفاش تبني ال muscle. الدراري بالنسبة لل muscle كيفاش تبنيه، راه ال muscle ماشي ضروري انت كمبتدئ خاصك تكلف راسك وتحسب ال calories شحال باش غادي نفطر بعض البيضات وندير. ندير شحال من خبزه غادي ناكل، والغدا تا هو شحال ال calories غندخل، والعشاء وهذه الروبات. هادشي كامل الدراري في البداية راه ما تيكونش، فهمتي؟ بالنسبة لك انت كمبتدئ ما خصكش تبدا بهكا، حاول تبدا دقه دقه. يعني كيفاش دقه دقه؟ غتريني، تخبط مزيان السيريات، وغادي تجي غتاكل داكشي اللي مقسم لك الله سبحانه وتعالى في الدار او لا عندك، يعني حيت راه مرة غيكون عندك، مرة ما غاديش يكون عندك، فهمتيني؟ وتهلا صحتك، ربيها، يعني عطي المسك الماكله، ولكن الا عندك، يعني مثلا بعض المرات راه تيكون عندك وبعض المرات ما كيكونش عندك. مثلا عندك واحد 100 درهم ولا 200 درهم، عمر الثلاجة بالقص ديالك، قاد الروبا ديالك مزيان. بعض المرات ما تيكون عندك والو، راه ما عندك والو. حيتاش انا مثلا فاش يلاه بديت ال calisthenics الدراري راه كنت دزت واحد المرحلة صعيبه، ولكن الحمد لله تعلمت بزاف د الحوايج اللي كنوريكم دابا باش نتوما تبان لكم الطريق واضحه. بحال مثلا انا يلاه بديت ال calisthenics، فاش يلاه كنت بديت رياضة ال calisthenics كنت كنتريني، واش كنت كناكل الدراري؟ بعض المرات كتكون عندي 5 دراهم، كنمشي كنجيب 2 دراهم الروز، 3 البيضات، كناكل مزيان الدراري. ديك الساعات كانت البركة في القص، ما كاين غير العمارة كتدكس، فهمتوني؟ صافي، من بعد مرة عندي مرة ما عنديش، مرة كنضرب بريكولات، مرة هكا، حيتاش كنت كنقرا ديك الساعات. شوية بشوية حتى ولا عندي ال muscle غير بالضحك. داكشي علاش قلت لكم فاش الله انت كمبتدئ ما تبنيش ديك الفكرة ديال لا راه خصني ندخل ال calories ضروري، ما كانوش ال calories راه ما غاديش نطلع ال muscle. لا، هادي راه غير هضره الدراري، ما كايناش. خاصك تمشي دقه دقه. امتى غادي دير ال calories وتحسب ال calories ديالك شحال تدخل والروبات؟ الا كنتي غتبريباري شي compétition مثلا ديال ال men's physique، فهمتي، تبريباري ليها، هي ديك الساعة تقدر انك تخسر على راسك مزيان وطلع باش تشارك في ال compétition. حيت عارف انا دابا دراري حاليا كيشاركوا في les compétitions الدراري ديال هادشي ديال ال men's physique، وهما كيترينو ال calisthenics وما كيحسبش les calories، ما عندوش شي حاجة في الدماغ سميتها نحسب ال calories، شحال ندخل، شحال من repas كناكل في النهار، ما كاينش هادشي. كيعرف غير خبط السيريات وكيشارك في les compétitions. داكشي علاش قلت لكم هاد الفكرة هادي. ولحد الان انا دابا اللي شافني غيقول لك انا دابا كنحسب ال calories وداكشي. لا دراري، انا عندي فكرة ديال ال calories، شحال غندخل شحال غنخرج، ولكن ما كنبرزطش راسي بهذا الحساب هذا، حيت انا ما عنديش، ماشي intéressé انني نشارك مثلا في الكومبيتيسيونات حاليا ديال ال men's physique. انا دابا حاليا مركز على statique وال freestyle، حركات ديال ال calisthenics والبنيه، يعني القوة البدنية والسيريات. كنترين، داكشي كيجي بوحدو، يعني ما كنحسبش انا les calories ديال الدراري. كنجي كناكل داكشي اللي قسم الله. مثلا عندي فلوس، مثلا كنجيب الدجاج، الروز، البيض، البنان، راه كنخصي كنعرقها مزيان، ولكن ما كنعرفش شحال ديال ال calories كندخل، ما كنحسبهمش نهائيا، او لا يكون فيا داك الفضول ديال نحسب، ما عنديش هذا الشيء نهائيا انا في الدماغ ديالي الدراري. داكشي علاش بغيت نوصل لكم هذه الفكرة هذه. اي واحد مبتدئ في الرياضة ديال ال calisthenics او لا ال musculation، ما عمرك تدخل في ديك الدوامة ديال حقا انا خصني نحسب ال calories وخصني نحسب شحال البروتين غندخل، شحال ديال ال carb غادي ندخل في النهار. هذه فكرة خاطئه بزاف وغتادي بك غير الهاويه، ما غادي دير لا muscle لا والو، يعني الدماغ ديالك ما غاديش تكونسونطرا مع ال muscle ديالك. بدا دقه دقه حتى تولي عندك القضية مزيانه، ال muscle ديالك يبان لك واقف، راه لي ديك الساعة تجيب لي ال calories وجيب لي حسب ودخل، الى عندك بطبيعة الحال الفلوس. اما بالنسبة للناس اللي ما فحالهمش راه كياكلوا، كيترينيو، كيقصيو وهي غاده، ما كاين بوحساب، فهمتيني؟ هذه هي الفكرة اللي عندي انا في ال calisthenics. اصلا الدراري ال calisthenics كاملين الاغلبية ما كيحسبوش ال calories ديالهم، يعني كل واحد كيفاش كيتريني، كل واحد كيفاش كيقصي. هما عطيهم غير، حنا عطينا غير القص، l'entraînement القص، l'entraînement القص، حطنا في statique نخبطوا لك، حطنا في ال freestyle نخبطوا لك، الجهد كاين اللهم بارك من عند الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاين الدراري، هادشي اللي بغيت نقول لكم. وغتقولوا لي اين رياضة زوينه، واش calisthenics ولا musculation؟ صراحة هما زوينين بزاف الا خلطتيهم، ولكن شكون اللي كيعجبني بزاف؟ الرياضة ديال ال calisthenics هي اللي كتعجبني بزاف وكنلقى فيها راحتي، حيت فيها بزاف ديال الحركات وبزاف ديال السيريات، ما كتساليش، بحر هي بحر، كل مرة كتخرج حركه، سيريات حتى هما تقدر تخترع السيريات ديالك نتايا، فهمتي؟ هادشي اللي كاين الدراري في هذا الفيديو هذا. نتمنى انه يعجبكم، نتمنى انكم استفدتوا في هادشي اللي قلت لكم دابا في هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. وغتشوفوا ما كاين غير السيريات الاخرين، كاين غير الخبيط، l'entraînement ديال بصح. دابا الدراري ضربت انا غير 100 pull-up اللي ضربت، حيت يلاه رجعت من المرضى، كنت مرضت دابا شي سيمانه، يلاه رجعت، فهمتوني؟ يلاه رجعت تنتريني صافي. دابا ملي غادي دابا بعد غدا ان شاء الله غادي ندخل عاوتاني في السيريات القاصحين، ما كاين غير 25 pull-up، 30 pull-up. اليوم راه مشيت غير ب 15، 10. باش نشوف راسي واش هو هذاك. صراحة راسي هو هذاك، ولكن اهم حاجة جيت عليها الدراري كيف ما قلت لكم هي هاد الهضرة هذه اللي كنقول لكم دابا حاليا، عقلوا عليها ديما وديرها في بالك. اي واحد باغي تريني ما عمرك تحسب les calories ديالك وتحسب شحال كتدخل. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا الدراري، نتمنى يعجبكم ونتشافوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساش دير like وشي commentaire زوين وتفعيل الجرس، الله يعاونكم.